السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 3 من ليكزام ناسيونال 2017 لا سيسيون نورمال. ليكزيرسيس هو هذا اللي قدامكم. نبداو على بركه الله. دونك في ليكزيرسيس قال لنا اون كونسيدير لي نومبر كومبلكس بتيت ا اي بتيت بي تيل كو عطاونا ا وعطاونا بتيت بي. نمشيو لا بروميير كيسيون بتيت ا. قال لنا في هاد لا كيسيون فيريفي كو b égale à 1 plus i facteur de a. Donc vérifions que b égale à 1 plus i facteur de a. مزيان. دونك هنايا شنو غندير؟ نمشي نبدا من هادي ونحاول نوصل لهادي. علاش؟ لان ملي غنبدا بهادي عندي دي كالكول، عندي ما يدار. دونك غنمشي نبدا من هادي ونحاول نوصل لهادي. اون 1 بلس اي لو تو فاكتور دو ا ايتيكال. دونك غنمشي لديك ا وغادي نرومبلاسيها بداكشي اللي كتساوي. الا كتبتيها بحال هكا غتكون درتي واحد ليرور. علاش؟ لان من بعد غادي ديفلوبي هادشي غير على راسين 3. لا، راه خصك لي بارونتيز هنايا. دونك ا فوا راسين 3 هي راسين 3، ان فوا اي اللي هي بلس اي فوا راسين دو 3 هي اي راسين كاري دو 3، و اي مع اي راه هي اي او كاري اللي هي موان زان. دونك غنجمع لي ريال مع لي ريال و لا بارتي ايماجينير مع ولا لي زيماجينير بور مع بعضياتهم. وانا شنو غادير؟ غادي نفاكتوريزي بديك اي غتعطينا هي 1 بلس الراسين دو 3، وهذا لو نومبر هذا هو بي. لا كيسيون بتيت بي. La question petite b قالوا لنا on déduire que لو موديل تاع b égale à 2 racine de 2 و l'argument تاعو هو 5p sur 2 موديلو de b. ديك نمشي نبدا بديك لو موديل. قلنا لو موديل de b égal لو موديل، وغادي نحاول نرومبلاسي b بداكشي اللي كيساوي. مزيان. علاش؟ لانك الا مشيتي تعوض هنايا، الا مشيتي تحسب لو موديل داير لا بارتي ريال او كاري بلس لا بارتي ايماجينير ما بقيتش. دونك غادي نستعمل غير هاد. عندي هنا لو موديل تاع البرودوي راه هو البرودوي تاع لي موديل. مزيان. دابا شنو هو لو موديل تاع 1 بلس اي؟ هنا غندوز نمشي لا ديفينيسيون، هي الراسين كاري تاع لا بارتي ريال او كاري بلس لا بارتي ايماجينير. لا بارتي ايماجينير راه هو الكوفيسيون دو اي اللي هو 1 فوا لو موديل تاع ا. لو موديل تاع ا هو الراسين كاري تاع سا بارتي ريال اللي هي الراسين 3 لو تو او كاري بلس سا بارتي ايماجينير اللي هي 1. ملي كنقول لا بارتي ايماجينير راه هو الكوفيسيون تاع اي. كما تنساوش او كاري في هذه الحاله ما غاديش يهمناش، انا عندي غير 1. دونك هذه غتعطينا الراسين تاع 4 اللي هي 2، وهنا غتعطينا الراسين دو 2. مزيان. دونك لو موديل تاع بي تيكال 2 الراسين دو 2. هذه غتعطينا الراسين 4 اللي هي 2، هنا غتعطينا الراسين دو 2. نمشي دابا لارغيمون دو بي. قلنا بنفس الطريقه ما غاديش نمشي هنايا راه ملي غتمشي تحسب لو موديل وتفاكتوريزي بيه ما غاديش تعرف، غيخرج لك تما واحد لو نومبر ما غتعرفش شنو هو لونغل اللي الكوست تاعها كيساوي داك لو نومبر. دونك شنو غندير؟ غنمشيو نستعملو عاوتاني هادي. دونك لارغيمون تاع لو نومبر كومبلكس بي يتيكال لارغيمون، ماشي يتيكال هنا مي كونغرو هنايا اشنو على الارغيمون تاع غنمشي نرومبلاسي بيه بداكشي اللي كتساوي.
موديلو دو بي. ديما ملي دير لارغيمون ندير الكونغريونس هنا مزيان. هنا شنو غندير؟ عندي لارغيمون تاع البرودوي هو لا سوم تاع لي زارغيمون. هادي بروبريتي على لي زارغيمون خصكم تكونوا عارفينها. لارغيمون تاع البرودوي بحال الي بلوس لارغيمون تاع هادشي كامل موديلو دو بي. دابا شنو خصني لارغيمون تاع لو نومبر كومبلكس وخصني لارغيمون تاع لو نومبر كومبلكس بتيت ا. on a 1 plus i. دونك باش نلقى لارغيمون تاع هاد لو نومبر هذا شنو غندير؟ غادي نمشي نقلب على لا فورم تريغونومتريك تاع هاد لو نومبر كومبلكس. وباش نلقى لا فورم لا فورم تريغونومتريك شنو خصني بعدا؟ خصني نفاكتوريزي بلو موديل. لو موديل راه فايت حسبناه هو الراسين دو 2. دونك غنجي هنا وغادي نفاكتوريزي بالراسين دو 2. علاش؟ لان هو لو موديل تاع هاد لو نومبر كومبلكس. دونك ملي غنفاكتوريزي هنا اصلا ما عنديش راسين دو، دونك خصني نقسم عليها بلس اي فوا على راسين دو 2. هاد 1 على الراسين كاري دو 2 راه هي الراسين دو 2 سور 2. هادي غير كارو مارك وصافي. دونك شنو هي لونغل لي الكوس تاعه هو الراسين دو سور 2 هي بي سور 4 بلس اي سينوس. دونك لونغل لي سينوس تاعه هو الراسين دو 2 هي بي سور 4 خنيش. الور من هاد الكتابه هادي راها فورم تريغونومتريك تاع هاد لو نومبر كومبلكس. دونك لو موديل تاع 1 بلس اي هو الراسين 2. نقدر نقول عاوتاني بان لارغيمون تاع 1 بلس اي هي ولا كونغرويا بي سور 4 موديلو دو بي. دابا هنا لقيت لارغيمون تاع 1 بلس اي. شنو باقي خصني لارغيمون تاع عندنا هو الراسين تاع 3 بلس اي. وردوا البال هنا راه فايت حسبت لو موديل تاعو راه هو 2. علاش؟ لان هادي غتعطينا الراسين 4 خلي هي 2. دونك غنجي لهنايا وغادي نفاكتوريزي ب 2. هنا ما عنديش دونك خصني نديفيزي على 2 حيت فاكتوريزيت بها. وهنا عاوتاني راه ما عنديش 2 فاكتوريزيت بها دونك خصني نديفيزي عليها. اشنا هي لونغل لي الكوس تاعه هو الراسين 3 سور 2 هي كوس بي سور 6 بلس اي. اشنا هي لونغل لي ولا بارمي لي زونغل اللي السينوس تاعهم هما 1 دومي هي بي سور 6. وهادي راها فورم تريغونومتريك. الور دونك من هنا غنقول بان لو موديل تاع ا اي 2 اي لارغيمون هنا لو موديل دي ولارغيمون تاع بتيت ا يكونغري شنو هي لونغل اللي كاين هنا. باش نقول لارغيمون راه ضروري خص تكون لقيتي لا فورم تريغونومتريك. الور لارغيمون دو بي يكونغرو. غنرجع دابا وغنعوض. لارغيمون تاع 1 بلس اي هو بي سور 4 ها هي. هذيك البلوس ها هي راه كاينه عندنا. لارغيمون تاع ا شنو هو لارغيمون تاع ا؟ هو بي سور 6. لا لقيناه هنايا ها هو. دونك هنا غنحاول نرجع الدينوميناتور كومان اونتر 4 اي 6 هو 24. دونك غتعطينا هي بي فوا 6 اللي هي 6 بي بلس 4 بي هي 10 بي على 24 موديلو دو بي. الا رديتو البال هنا راه عندي واحد السامبليفيكاسيون غنديفيزي ديك 10 سور 2 وهنا 24 سور 2 غتعطينا هي 5 بي سور 12 موديلو دو بي. دوكا حنا وصلنا لداكشي اللي قالو. نمشي معكم دابا لبتيت سي.
La question petite si on déduire du ou la de ce qui précède que le cos تاع pi sur 12 5 pi sur 10 est égal racine de 6 moins racine de 2 de tout sur 4. واخ on a le module تاع b هو de racine 2 واش نخر و l'argument تاع b يكونكري شنو 5 pi sur 12 موديلو دو بي. دونك اش كيعني هادشي؟ دونك عندي لو موديل وعندي لارغيمون، دونك نقدر نلقى لا فورم تريغونوميتريك. دونك دابري هادشي غنقول بان بي ايتيغال شنو 2 راسين دو 2. اش غندير هنا؟ غنمشي نرجع لا ديفينيسيون تاع لا فورم تريغونوميتريك. فين هاد الجبهه؟ هاي شتي دابا عندي تما زاج وهنا عندي بي. دونك هنا غنحط لارغيمون لو موديل اودي لو تو فاكتور تاع كوس تاع يون ارغيمون. هنا راه لقينا واحد لارغيمون اللي هو 5 بي سور 12. علاش قلت يون ارغيمون؟ لان توت نومبر كومبلكس نون نول راه عنده اون انفينيتي دي زارغيمون بمعنى اخر اون انفينيتي دي فورم تريغونوميتريك. دونك هادي راه غير وحده بلس اي سينوس الارغيمون تاع بي اللي هي في هذه الحاله 5 بي سور 12. غادي نديفلوبي بهاد دو راسين دو. دونك عطاتينا هي دو راسين دو كوس 5 بي سور 12 بلس اي. غادي نديفلوبي عاوتاني عطاتينا هي دو راسين دو 2 سينوس 5 بي سور 12. وما تنساوش بان راه عندنا اور ما تنساوش راه عندي لا فورم الجبريك تاع لو نومبر كومبلكس بي هي دوك اش يعني عندي بي كتساوي بي. دوك اش يعني بان هاد لا فورم هادي هاد لو نومبر كومبلكس راه كيساوي هذا. دوك اش فوقاش كنقولوا بان دو نومبر كومبلكس سونتيغو ملي كتكون لا بارتي ريال ايغال لا بارتي ريال اي لا بارتي ايماجينير ايغال لا بارتي ايماجينير. هنا باش نلقى ديك الكوس غادي نحتاج غير لا بارتي ريال كتساوي لا بارتي ريال. و الا بغيت نجبد لا فالور تاع السينوس تاع 5 بي سور 12 غندير لا بارتي ايماجينير ايغال لا بارتي ايماجينير. دونك لا بارتي ريال هي هادي يتيغال هنا لا بارتي ريال اللي هي هادي. في لا كيسيون ما قالوش لي السينوس تاع 5 بي 2. الا بغيت سينوس غنمشي غندير لا بارتي ايماجينير ايغال لا بارتي ايماجينير. ملي كنقول لا بارتي ايماجينير راه هو الكوفيسيون تاع اي. البارتي ايماجينير راه ما فيهاش اي. الوغ دونك ملي غنقول لا بارتي ريال ايغال لا بارتي ريال غنقول بان 2 راسين دو 2 كوس 5 بي سور 12 تيكال شنو لا بارتي ريال هنا ايغال لا بارتي ريال هنا. الوغ دونك انا شنو كنقلب على الكوس نحاول نلقى داكشي اللي قالوا لي تما. دونك الا رديتي البال هنا شنو عندي هنا؟ عندي في الدينوميناتور عندي 4. دونك هنا باش نلقى 4 شنو خصني؟ عندي 2. اشنو باقي خص هذيك 2 باش تولي 4؟ خصها فوا 2. دونك غنملتيبلي هنا في الراسين 2 هنا في الراسين 2. علاش الراسين 2؟ باش تعطينا الراسين 2 فوا 2 اللي هي 2 ومع هاد 2 هادي غتعطينا 4. دونك كوس 5 بي سور 12 يتيغال شنو؟ غادي نملتيبلي النوميناتور و الدينوميناتور بجوجهم في الراسين دو 2. دونك ها هي الراسين دو 2 وما تنساوش راه ملتيبليت هنا في هاد الراسين 2 خصني ملتيبليت هنا مزيان. يلا الراسين دو 2 فوا الراسين تاع 3 الراسين دو ا فوا الراسين دو بي ساشون كو ا اي بي سون بجوجهم بوزيتيف غتعطينا هي الراسين تاع ا بي اللي هي الراسين تاع 2 فوا 3 اللي هي 6 موان الراسين دو 2 فوا 1 اللي هي الراسين دو 2
ملي كنقول راسين راه كنقصد الراسين كاري. هنا الراسين دو فوا الراسين دو اللي هي دو فوا دو اللي هي 4. دونك كوس 5 بي سور 12 يتيكال هاد العجب هذا. نمشي معاكم لا دوزيام كيستيون. La deuxième question, le plan complexe immuni d'un repère orthonormé direct O, U, V. On considère les points grand A et grand B d'affixes respectifs des petits nombres petit a ou les nombres complexes petit a et petit b. Et le point C d'affixe, le nombre complexe petit c qui s'évit moins 1 plus I racine carrée de 3. La première question petit a. قالوا لنا فيريفي كو سي ايكالا اي فوا ا. دوك اش غندير؟ غادي نمشي نحسب اي ا ونحاول نلقى سي. قلنا اي ا ها هي اي وغنمشي نرومبلاسي ا هي الراسين دو 3 بلس اي. دوك عطاتينا هي اي الراسين دو 3 و اي فوا اي راه هي اي او كاري اللي هي موان 1. هي موان 1 بلس اي هي موان 1 ها هي وهادي اي بلس ولا اي راسين دو 3 ها هي. واشنا هو هاد لو نومبر؟ راه هو بتيت سي. دونك بتيت سي ايكال شنو؟ اي ا. et on déduire que la distance OA égale la distance OC. ومن بعد نشوفو بان خصنا نلقاو بان لونغل اورينتي OA OC اي كونغرو بي سور 2 موديلو دو بي. نبداو ولا نمشي نحاول نلقاهم دقه واحده. اون بتيت سي ايكال اي ا. الور نورمالمون هنا عندي ليكيفالونس. علاش عندي ليكيفالونس؟ لان غندوي على لو موديل وغندوي على لارغيمون دقه واحده. ولا حسبوه معايا. دونك لو موديل تاع بتيت سي دونك عندي جوج تاع لي نومبر كومبلكس سونتيغو. دونك لو موديل تاعهم ما يبقى متساوي مزيان. وهنا غندير لارغيمون، غندير لارغيمون تاع سي على ا. دونك هنا سي على ا غتكون كتساوي اي. دونك غتعطينا هي لارغيمون تاع بتيتي موديلو دو بي. ديما ملي ندير لارغيمون موديلو دو بي عافاكم. دونك هنا لو موديل تاع سي ها هو. هنا غتعطينا لو موديل تاع اي فوا لو موديل تاع ا. لو موديل كيتفرق في البرودوي وفي الكوسيون. غتعطينا هنا لارغيمون. شوفوا معايا هاد السي راه نقدر ندير سي موان 0 على ا موان 0. انتوما تعرفوا علاش دير ديك الزيرو كونغرو ا. دابا عندي تما لارغيمون تاع اي. ها تبعوا معايا شنو غنقول لكم. لارغيمون دان ريال ستريكتومون بوزيتيف هو بارمي لي زارغيمون كاين زيرو. لارغيمون تاع ولا يون ارغيمون تاع ان ريال ستريكتومون نيجاتيف بارمي لي زارغيمون كاينه بي ولا موان بي. دابا الا عندي شي ايماجينير بور بحال هذا، هاد اي راه ايماجينير بور نون نول بوزيتيف. لارغيمون تاع بارمي لي زارغيمون اللي كاينه بي سور 2. وإلا عندك شي ايماجينير بور نيجاتيف ولا نقدر نقول ستريكتومون نيجاتيف، لارغيمون بارمي لي زارغيمون كاينه موان بي سور 2. هادشي كامل اللي قلت لكم دابا ها هو مجموعنا. حاولوا تفهموا هاد لا بروبريتي هادي. لا بروبريتي 6. حتى باش غنطبق لارغيمون تاع اي، هاد الاي هذا راه مالو راه بارتيال اي ار من اخر ايماجينير بور نون نول بوزيتيف. دونك شحال غيكون لارغيمون ولا بارمي لي زارغيمون تاعو ولا لارغيمون تاعو راه موديلو راه كونغرو بي سور 2 موديلو دو بي. دوك غندير هنا بي سور 2 موديلو دو بي سي سولمون سي. هنايا غندير سي لو موديل تاع سي نقدر ندير هنا موان 0. هنا لو موديل تاع اي راه هو 1. دونك عطاتينا 1 فوا لو موديل تاع ا اللي هي نقدر نكتب عاوتاني هي ا موان 0. علاش ديك 0؟ لان داك 0
راه هو لافيكس تاع لو بوين تاع لو بوين او. شنو هو لو موديل سي موان زيرو؟ راه هي لا ديستونس او سي. علاش او سي؟ نقدر ندير او سي ولا سي او راه بحال بحال، غير رد البال لافيكس تاع الفيكتور لا، ولكن في الديستونس راه تقدر تقلبهم، ولكن في الفيكتور لا عافاك ديما سبق لافيكس، دير لافيكس تاع ليكستريميتي موا لافيكس تاع لوريجين. علاش درت هنا او؟ لان او راه هي ليماج تاع زيرو، ولا حيت زيرو هو لافيكس تاع او. وهنا راه عندي بتيت سي، هذا راه نومبر كومبلكس وهادي راه بوان اتيغال. هنا عندي لو موديل تاع ا موان زيرو، بمعنى اخر عطيتينا او ا. مزيان، اشنو هو هاد الارغيمون هذا؟ نمشي معكم لا بروبريتي تاع لي زونغل. شوفوا معايا هاد لا بروبريتي هادي، لا بروبريتي دو. عندي هنا لارغيمون تاع دي موان سي. دي موان سي، شوفوا شنو درت هنا، درت سي دي. ديما كنسبق بديك ملي ندوي على لي فيكتور ديما خصني هنا عندي سي، داكشي علاش وشوفها درتها في الفيكتور الثاني ماشي في الاول، ما تقلبهمش. دوك شنو عندي هنا سي او، دوك غنبدا غندير او سي. شنو عندي هنا ا موان زيرو، دونك شنو هو ليماج تاع زيرو؟ هو او، وغندير ا. ردوا البال راه هذيك اللي كاينه في النوميناتور هي اللي كنخليها الثانيه. كونغرو ا بي سور 2 موديلو دو بي. هو داكشي اللي قالوا لي باين في لا كيسيون. فين هو اللي عجبتها؟ دونك او ا او سي راه كونغرو ا بي سور 2 موديلو دو بي، او لا ديستونس او ا ايكالا او سي. نمشي معكم لبتيت بي. Montre que le point B est l'image du point grand A par la translation du vecteur OC. Petite B. Donc هنا غنديفيري واحد الترانسلاسيون سميتي صواتي لا translation دابا شنو قالوا لي؟ ديتيرميني ولا مونطري كو بي هي ليماج دو ا. دونك هنا غندير اون بوز. بغيت نمونطري بان ليماج دو ا بار هاد الترانسلاسيون تي راه هي بي. شوف شنو غندير، غادي نوضع ليماج دو ا هي ا بريم. دابا شنو قالوا لي في لا كيسيون؟ مونطري بان ليماج تاع ا هو بي. اش غندير انا؟ حطيت ليماج تاع ا هي ا بريم. دابا اش خصني نمونطري؟ خصني نمونطري بان ديك ا بريم راها كتساوي ا، راها كتساوي البوان بي. اون l'image de A هي A prime c'est seulement C. شنو هي الديفينيسيون تاع هادشي؟ شنو هي A هنا؟ شنو هي A prime؟ هي l'image تاع A par la translation du vecteur OC. اش كاين هادشي؟ كيعني بأن A prime إيتيكال شنو؟ الفيكتور تاع الترانسلاسيون اللي هي عندي OC. مزيان، راه نقدر نعطيكم سميتو ليكريتور كومبلكس نيشان، نحاولوا نديمونطريوها ماشي مشكل. بحال غنعاود هادشي اللي مكتوب هنا. فين هي الترانسلاسيون؟ هي هاد. نقدر ندوز لكم لهادي نيشان ونطبقها. انا اش درت هنايا؟ عاودت معكم لا ديفينيسيون من الاول، حتى غير دابا تما عندي بلاصه ام كاينه ا. دونك عندي جوج تاع لي فيكتور سونتيك. واش كاين هادشي؟ كيعني بان لي زافيكس تاعهم غيبقاو متساويين. دونك لافيكس تاع ا بريم إيتيغال لافيكس تاع او سي.
ديما لافيكس تاع الفيكتور هو لافيكس تاع ليكستريميتي موا لافيكس تاع لوريجين. نورمالمون ما غتكفينيش البلاصه، غندير اتيكال. هنا غتعطينا لافيكس تاع ليكستريميتي اللي هي سي موا لافيكس تاع او. هنا بحال لا طولت مي بغيتكم تفهموا منين جاي. لافيكس تاع بريم ما غاديش نسميه، ناخذو بحال هكا، نخليه بحال هكا. موا شنو هو لافيكس تاع البوان ا؟ راه عندنا لافيكس تاع البوان ا في ليكزيرسيس هي بتيتا اتيكال لافيكس تاع سي هو لو نومبر كومبلكس بتيت سي. هنا البوان خليتها كبيره، وبالنسبه لافيكس كندير ليه واحد الشريطه زعما باش نفرق لكم بين البوان و لافيكس. موان زيرو لافيكس تاع البوان او لوريجين تاع الروبير هو زيرو. هاد الموا غتمشي لهاد الجهه غتولي هي سي بلس ا. مزيان لافيكس تاع ا بريم. دابا باش نمونطري بان ا بريم راه كتساوي بي، خصني نمونطري بان لافيكس تاع ا بريم كيساوي لافيكس تاع البوان بي اللي هو بتيت بي. دونك خصني نلقى هادشي، خصني نلقاه كيساوي بي، هادشي خصني نلقاه. شنو غندير هنا؟ غنمشي نرومبلاسي سي بداكشي اللي كتساوي. شنو هي سي؟ راها هي اي ا بلس ا. شنو غندير هنا؟ غادي نفاكتوريزي ب ا. دونك شحال تبقى لنا؟ تبقى لنا 1 بلس اي. انا اي ا ها هي، و ا فوا 1 راه هي ا. سي سولمون سي. اشنو هو هذا؟ راه هو دابري لا بروميير كيسيون، دابري هادشي راه هي بي. وشنو هي بي؟ راه هو لافيكس تاع البوان بي. دونك اش كيعني هادشي؟ ديما ملي تلقى جوج تاع لي بوان عندهم ميم افيكس، اش كيعني هادشي؟ كيعني بان دوك لي بوان راه سونتيغو. دونك راه ا بريم كتساوي بي. غنرجع هنا وغنعوض. دونك غندير هنا واحد، نزيد واحد الصر دونك ولا الور ولا بار سويت ليماج تاع البوان ا هي البوان بي. علاش؟ لانني لقيت بان ا بريم كتساوي بي. مزيان. نمشي معكم دابا لبتيت سي. في لا كيسيون بتيت سي قالوا لنا اون ديدوير كو لو كوادريلاتير او ا بي سي est un carré. On a l'image تاع البوان ا par la translation t du vecteur O C هي B. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان ا بي. غير غنرجع لهنايا دابا. شنو هي ا بريم؟ غادي نعوض ا بريم بداكشي اللي كتساوي. راه لقيت ا بريم هي بي، دونك غنمشي لهاد ا بريم وغنعوضها بي. دونك غنلقى ا بي كتساوي او سي. دابا شنو هو لا ديفينيسيون تاع ليغاليتي تاع دو فيكتور؟ هي عندهم ميم سونس، ميم نورم و ميم ديريكسيون. انا غنرسم هادشي اللي قلت. نبقاو غاديين شويه بشويه. دونك غناخد هنا ميم نورم، دونك غندير هنا في المثال او، وهنا غندير سي. الفيكتور او سي كتساوي ا بي. دونك اش ممكن نقول على او ا بي سي؟ راه باغاليلوغرام ياك. دونك هادشي اش غيعطيني؟ هادي كتقول لي راه هادي غتكون صحيحه سي سولمون سي الا كان او. نمشي نشوف هادشي اللي شوف لا كيسيون. شنو نقول ليه؟ نقدر ندير هنا بي سي او
غنمشي نحتفظ بهادشي او ا بي سي او ا بي سي مالو est un parallélogramme. مزيان هذه الحاجه الاولانيه دونك هاد الكوادريلاتير راه باراليلوغرام. مزيان نمشي لحاجه اخرى. اشنو عندي هنايا؟ عندي او ا ولا نمشي لونغل اورينتي او ا او سي هي بي سور 2. انا غنمشي نرسم نورمالمون نقدر نقول هادشي بالهضره ولكن نرسم باش يبان لكم شنو كيفاش غادي تلقى لا ريبونس. عندي او ا او سي هي بي سور 2. هاد الدوني هذا لونغل اورينتي او ا او سي كونغرو بي سور 2 موديل غنحاول نكونستروي باش يبان لكم شنو كندير. دونك غندير هنا او ا او ا او سي غنحط هنا او ا اشنو او سي شنو هي لونغل تما غير ردوا معايا البال فيكم شنو عندي هنا لونغل اورينتي راه هي كونغرو بي سور 2. اشنو غدير غتمشي لاو ا. دابا السؤال واش غندور في لوس هاديك بي سور 2 واش غندور في لوسونس بوزيتيف ولا لوسونس نيجاتيف. غتحط هنا او ا عندي لونغل اورينتي او ا او غتمشي لاو سي غتمشي بي سور 2 ماشي موان بي سور 2 غتمشي في لوسونس بوزيتيف. علاش؟ لان لونغل راه بوزيتيف. دونك غنمشي ندور في لوسونس بوزيتيف. علاش؟ لان كاينه تما بي سور 2 ماشي موان بي سور 2. ما عرفتش فين غتكون هنا مزيان. دونك هنا المهم غندير هنا بي سور 2 مزيان نحطها في شي بلاصه هنا مازال ما عرفتش واش غتكون هنا. المهم نحط هنا او ا نحط هنا سي ولكن نشوف شنو عندي هنا. راه عندي او سي كتساوي ا بي. دونك فين غتكون بي غتكون في شي بلاصه هنا. علاش ما تنساوش هادي راه الفيكتور او سي كتساوي الفيكتور ا بي. دونك ها هي او سي دونك ا بي فين غتكون هنا حتى هي غتكون هنا بي سور 2. الا رديتو البال هنايا شحال عندي هنايا ما تنساوش راه هنا خصني نمشي في هنا راه عندي او سي كتساوي ا بي غتجي تقريبا بي هنا. دابا انا غادي معكم كل دوناش غيعطيني. دابا اش ممكن نقول كوم هاد لونغل اورينتي هاد تقدر هادشي ما ترسموش غتكتب هادشي غتقول راه باراليلوغرام غتزيد كوم. انا باغي كنرسم باش يبان لكم اشنو كنقول وصافي حيت الا جيت قلت هاني شي نقدر ما تبانش لكم. دابا هاد لونغل هادي حيت بي سور 2 دابا عندي هادي راه هذا راه باراليل راه فيكسينا راه باراليلوغرام. ملي غنزيد هاد لونغل هي بي سور 2 اش غنقول على او ا بي سي راه ريكتونغل. دونك او ا بي سي اي تان ريكتونغل. دابا اشنو خصني باش نقول راه كاري. ردوا معايا باش شنو عندي هنا. عندي لا ديستونس او ا كتساوي او سي او ا كتساوي او سي. دونك هاد الار ما غاديش تكون هنا خصني تكون هنا عندي ميم ديستونس او ا خصها تكون كتساوي او سي. دونك هاد الار غتكون في شي بلاصه هنا. دونك هذا ريكتونغل وعندي او ا دونك هاد الا ما غتبقاش هنا. دونك غنكحس ديك الفيكتور غتولي هنا. ملي غنزيد ديك او ا كتساوي او سي غادي خصني نقرب ديك او لا خصني نكحز هاد السي لهنا. اش غيولي دابا او ا بي سي شنو كيبان لكم تمايا راه ايتان كاري. اش غنزيد دابا
غنزيد هنا او ا تيغال او سي دونك ولا بار سويت او ا بي سي مالو تان كاري. انا نعاود بالزربه عندي هاد ليغاليتي تاع دو فيكتور غنقول راه باراليلوغرام. غنزيد هاد لونغل اورينتي اللي هي بي سور 2 غنقول بان او ا بي دونك راه باراليلوغرام ديجا. هاد لونغل غتقول لي بانه راه ريكتونغل راه مستطيل متوازي الاضلاع ولا مستطيل ملي زدنا هاد الكونديسيون هذا. وملي غنزيدو هاد الكونديسيون هذا غنقولوا بان على داك المستطيل راه مربع. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.